المقارنة بين أحسن وأسرع سخان في العالم يمكنك أن تشتريه أو تصنعه بنفسك في المنزل. لدينا هنا اثنين من السخانات. الأول فهو مصنوع أو مصنع، فهو مشهور جدا، يوجد في مجموعة من الفيديوهات له على اليوتيوب وعلى مواقع عديدة. والسخان الثاني هو الذي يباع بثمن رخيص نوعا ما. الأول فهو مجاني 100%، والثاني فهو رخيص. إذن سوف نقوم بعمل مقارنة ونعرف هل هذا الذي مجاني هو يكفي لتسخين الماء أم أننا بحاجة إلى شراء هذا. إذن تابعوا الفيديو إلى الأخير وقوموا بعمل إعجاب. ولكي تكون التجربة صحيحة 100% أو نتيجتها سريعة، نقوم بإحضار كأسين زجاجيين، نقوم بملئهما بالماء ونقوم بإدخال السخان الأول هنا والسخان الثاني هنا. إذن كما ترون قمنا بملء الكأسين بالماء، لاحظوا يعني مملوئين بنفس المقدار. إذن كما تلاحظون هذا هو السخان الأول الذي يتم تصنيعه فقط بقابس كهربائي وشفرات الحلاقة وأعواد تنظيف الأذن أو أعواد شقاب تشعيل النار. إذن أقوم بإدخاله مباشرة هنا في الكأس الأول. والآن ننتقل إلى هذا السخان الكبير. هذا السخان الكبير فهو يعني كبير نوعا ما ولن يتسع لنا في دخول الكأس. وفي الأصل فهذا السخان عندما يتم استعماله في تسخين الماء فهو من الواجب عليك أن تدخله من هذه المنطقة وصولا إلى هنا، يعني هذه المنطقة بالكامل يجب أن تغمر بالماء. لكن في هذا الفيديو نود فقط عمل التجربة، لذلك سوف نختصر الوقت. سوف أحاول إدخال فقط هذا الجانب الأمامي، يعني المقدار الذي يدخل في الكأس يعني هو الذي سوف نستعمله. إذن سوف نحاول إدخال القليل، لم يدخل حتى النصف. مع ذلك سوف نقوم بعمل هذه التجربة. والآن نقوم بإحضار قابس أو مشترك أو موزع كهربائي، ساعة أو مؤقت زمني، لكي نعرف كم من الوقت سوف يستغرق سواء السخان الأول أو السخان الثاني في تسخين الماء. إذن نتركه هنا. طبعا أصدقائي، فالسخان الأول فهو يعني داخل بكامله في الكأس الماء، بينما السخان الثاني فهو يعني دخل 2 من لفات السلك النحاسي فقط. بالرغم من كل هذا سوف نحاول تجربة أو مقارنة ما بين السخان الأول والسخان الثاني. إذا ندخل البريز أو القابس الأول بالنسبة للسخان، ونقوم بإدخال البريز أو القابس الثاني بالنسبة للسخان الثاني من هنا بهذا الشكل. كما تلاحظون فهما معين قمنا بتركيبهما بشكل جيد. أقوم بتشغيل الساعة في المرة الأولى إذن، وأقوم بالضغط على الزر، ولاحظوا إذا كما ترون فالماء أصبح يغلي بالنسبة للسخان الأصلي. سأقوم بإطفائه تقريبا ما يعادل دقيقتين. لاحظوا فالسخان أصبح محمر بشكل لا يصدق من هذه المنطقة. تخيلوا معي، فهو جد ساخن من هنا يعني. ولاحظوا كمية الماء فقد سخن بسرعة كبيرة، بينما هذا السخان لاحظوا الذي قمنا بصناعته باستعمال الشفرات فهو لم يحرك ساكنا، فقط
ظل يعني يلعب مع الماء، يعني كما أنه لم يسخن شيئا. الآن أقوم بإزالة هذه القوابيس، القابيس الأول والقابيس الثاني. لكي أثبت لكم فعلا هذا سوف أقوم بإزالة هذا السخان وأزيل السخان الثاني. إذا نقوم بقياس درجة حرارة الماء الكأس الأول والثاني. أقوم بإحضار مقياس درجة حرارة الماء. كما ترون حرارة السخان هذه عادية فهي 24. إذا أقوم بتجربة الكأس الأول مع السخان الذي قمنا بصناعته. لاحظوا كما ترون تقريبا لم يسخن أي شيء، كما تلاحظون 27 درجة كأنه لم يسخن شيئا. والآن لاحظوا ماذا سوف يحدث عندما نقوم بإدخال في السخان الثاني. لاحظوا جيدا أصدقائي، كما ترون 77 درجة مئوية في دقائق، فقط في دقيقة، مع العلم أن السخان لم يكن مركب بالكامل، فهو في الأصل هذا السخان لم نقم بإدخاله بالكامل. تخيلوا لو قمنا بإدخال السخان كامل من هنا وقمنا بعمل له يعني شيء صغير نوعا ما يأتي مناسب مع هذا السخان، مثلا مثل هذه القنينة البلاستيكية التي قمت بعملها في بعض الفيديوهات ذات لتر واحد. تخيل معي أن الماء سوف يصل إلى الغليان، بينما لو قمنا بعمل نفس القنينة هذه ذات لتر واحد واستعملنا في هذا السخان فسوف تستغرق معك ساعات من الوقت. أرجو أن ينال الفيديو إعجابكم. رجاء لو استفدتم من الفيديو ولو قليلا قوموا بدعمنا بعمل إعجاب، اشتركوا في القناة، فعلوا الجرس لتتواصلوا دائما بأحدث الفيديوهات. إن احتجتم أي شيء دعوا لي في التعليقات، سوف أجيبكم بطبيعة الحال. إلى اللقاء، نلتقي في الفيديو القادم إن شاء الله.